احلى ناس، شنو احوالكم؟ نستقبلكم بالحب، بال love. وإن غاب قربك نعيم الروح. مرحبا بكم. والعين. احتراماتي، حبي ليكم، مرحبا بكم في هالعشوية متاع اليوم مع بعضنا. Alors اي مرحبا، مرحبا بكم. شو تحبوني نكمل نقعد نعمل في les lives؟ نطلب منكم حاجة، vous partagez باش ننفعوا هالعشوية برشا برشا ناس تسمعوا معايا في ال6. اي شكون منكم يطلع الغنية ذي؟ شو اسمها؟ قربك نعيم. قربكم نعيم الروح والعين ونظرتك سحر. اسمعوها كيفاش تقول كلمة سحر. انتوما سحر، انتوما حديثكم سحر، حياتكم سحر، حياتكم فرحة، حياتكم love، محبة. علاش مازلت ما نبداش نحكي؟ نرحب بيكم باش هكاكا you share the live please. باش نحب ننفعكم، نحب نعديو شوية مع بعضنا الكلها إفادة، خاطر عندي لكم موضوع مزيان برشا برشا برشا. مرحبا مروة، مرحبا مراد. والله نفرح كي نلقى معانا رجال، لبنى، منيرة، ريت مش كان نساء برك مغرومين. ماما دليلة، وجدي، مرحبا. والله ça me fait plaisir. D'ailleurs اليوم زاد للبارح جاني message من عند راجل محلاه يسأل كيفاش يتعامل مع ولده adolescent، ونصحته نصيحة متزين. تعرفوني قداش نحبكم، قداش نحب ننفعكم. ان شاء الله معانا اللي سألتني سؤال انا جاوبتك كيما نجمت، على كيفاش نتعاملوا مع المراهقين، ما نردوش بالنا عليهم. ما هي فترة وتتعدى، 3 4 سنين ويتعداو من 14 سنة حتى ل 17 18 توفى المراهقة. مرحبا مرحبا مرحبا، please share. Alors تيك توك، هذه المرة الثانية راني نعمل في ال live في تيك توك. Partagez partagez باش نقعد ديما ننفعكم، خاطر نحب ننفعكم صدقوني. ماما دليلة مش تعرفوا انتوما اللي ما عنديش برشا وقت، اما نحب ننفع le maximum. قد ما انتوما vous partagez le live قد ما تسعدوا عائلات اللي هما يحسوا الكلام نتاع هذايا تنمية ذاتكم الغالية، روحك الغالية، كيفاش باش تنميوها نهار بعد نهار، وكيفاش نوصلوا إن شاء الله يا ربي الحياة حياة مزيانة كيما نحبوا احنا. Alors معايا تقوى باش تقول لي قداش 565 فيسبوك، وانا ما نبدا نحكي بجدية ونسكر ام كلثوم لما نوصلوا ال1000 على القليلة فيسبوك وتيك توك قداش؟ قربك نعيم الروح 34 سما باهي هكا هكا. I love you، I love you، I love you. إن شاء الله مع بعضنا باش نتعلموا كيفاش نستعملوا هالآليات البسيطة باش نبسطوا حياتنا، ما نعقدوهاش وننشحوها ونفرحوها ونبنيو أجيال جميلة. Alors 630 share please، 630 share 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 share، partagez le live. محلاكم كي تبعثوا لي قلوب قلوب قلوب، حتى انا نبعث لكم برشا قلوب وبرشا محبه. اسمعوني انا اختصاصي نفرق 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 هكا، نفرق برشا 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 حب، برشا حب، نعطيكم برشا برشا حب ونعطيكم زاده برشا فرحه، خاطر هذيك روحي هكاكا. كي نكون صادقه مع روحي عندي deux énergies، زوز طاقات هكا تسمى، طاقه وطاقه. طاقة المحبة. الحمد لله يا ربي، ربي عطاها لي هدية من عنده، ما نجم كان نقول له شكرا شكرا يا ربي اللي عبيت لي قلبي بالمحبة وبالطاقة الفرحة اللي أنا كيف هو عطاهم لي cadeau هدية، يلزمني نهديهم لكم، يلزمني ندخل لكم الفرحة في قلوبكم، وندخل لكم الاطمئنان في قلوبكم، وندخل لكم برشا فرحة. وهاو باش تفهموني علاش نحكي على طاقة الفرحة وطاقة المحبة. وباش نمشي للموضوع 632، 632، نزيدوا شوية partagez يا 641، more more، I need more please. نحب أكثر أكثر. عشوية العشوية اليوم نهار لحد شوية هكا نعشيو مع بعضنا، ندردشوا، نشربوا هذه tisane بنينة بالرند وبالقرفة وبالعود قرنفل، باهية برشا للبرودة توا الشتاء، الله لا يمرضنا. انتم اللي تعرفوني وديما معايا، شفت حتى ال tasse نتاع ماما دليلة فيها قلوب وفيها love، فيها الحب. Alors عزيزاتي، 654، شعملوا اللي مش يتفرجوا في ماما دليلة؟ زعما ما يعجبهمش حديثي؟ والله نحب نسمعكم. باش نسكر ام كلثوم وباش نبدا في صلب الموضوع، نحب ماذا بيا نسمعكم message نتاع اخوات من ليبيا واخوات من الجزائر واخوات من المغرب اتصلوا بيا والله، وتوانسه انتم زاده. ماما دليلة، ما عندكش فكرة قداش نحبوا les lives نتاعكم، نحبوا، وانا زاده نحب نعشي معاكم، ونحبوا الافادة تعم في كل بيت، في كل دار، في كل عائلة. وتعرفوا انتم اللي كيف نشتغلوا على المرأة ولا على الأم ولا على الأب ولا خصوصا على المرأة، هي اللي تنشر السعادة، والزوج زاد ينشر السعادة للبيت متاعه، وينشر الفرحة وينشر الكلمة الطيبة، باش يكونوا الأجيال القادمة، يكون عندنا أجيال متوازنة وأجيال هما بيدهم مش مخلبطين، فاهمين رواحهم، فاهمين المنبع بتاعهم، فاهمين من هما من هم. هذا الكل باش نحكيو عليه. به سامي، بسم الله. 800، c'est bien، c'est bien، good. زيدوا زيدوا، فرقوا، زيدوا شويه مان، مازالوا شويه برك ونوصل لل1000. كي نوصل لل1000 نحب معناها كي نبدا نتقاسم معاكم اشياء جميله تزيدوا تشحنوني اكثر باش نعطي اكثر ما عندي، نعطيكم اكثر محبه، اكثر حب واكثر فرحه. Alors عزيزاتي، سميوا بسم الله وتتفكروا جمعتين الاسبوعين الاخرانيين متاع عام 2023 تقريب، مع 15 ديسمبر قبل ما يبدا العام 2024، للي مغرومين بتنمية الذات والتصالح مع الذات الجميلة العزيزة، عطيتكم تحدي متاع شهر. قلت لكم مدة 4 أسابيع، الأسبوع الأول تعمل كذا، الأسبوع الثاني كذا، الثالث كذا، الرابع كذا. وقلت لكم هذا التحدي هذايا نحبكم تقوموا به شهر كامل. علاش؟ باش بقدرة الإله نبداو سنة جديدة، سنة جديدة كلها برمجة جديدة وأسلوب حياة جديد وسلوك حياة جديدة، باش نتائج حياتكم تكون أفضل، تكون أزين، باش بقدرة الله تعيشوا مرتاحين في هالحياة القصيرة. ونأكد ونعاود، راني ونعاود ونقول لكم راني مانيش صغيرة، راني كبرت في السن، وهذا شيء شرفني على الاخر اللي الحمد لله يا ربي هاني مازلت عايشه وباللي نقدر نزيد ننفعكم. جربت، عندي تجربه في الحياه، والكلنا تعدينا بفترات صعيبه في حياتنا، كلنا تعبنا، وانا زادة تعبت في حياتي قبل ما ندخل للعالم هذا الوعي، وغلطنا الكلنا، اما ما فهموناش هلي انا قاعده نحكي فيه معاكم. انا عمرها امي ما قالت لي اتعلم اتصالح مع روحك، عمرها ولا قالت لي امي رد بالك على كل كلمه تقولها، عمرها ولا قالت لي اعرف ايش تحكي مع روحك، راهو عندك حديث ذاتي رد بالك عليه. ما قالت ليش امي هذا. حتى كي تطلب مني باش نحمد ربي تقولها لي بالعياط: احمد ربي انت، تفش عليا معناها. Donc هذا الكل اللي انا ما تعلمتوش من عند لا امي الله يرحمها، ولا بابا، ولا المجتمع، ولا حتى اللي قراوني في المدرسه، ما علمونيش هذا. هذا علاش نقول لكم مع بعضنا ان شاء الله نبنيو جيل مزيان، جيل مرتاح مع روحه. ونرجع للتحدي اللي عطيته لكم، وانا بين قوسين بكل محبة تغش عليكم شويه، تغش عليكم هلبة، تغش عليكم برشا. علاش متغش عليكم؟ خاطر انا نقوم بمجهود ونحبكم، نحب لكم الخير من قلبي، ويعلم ربي، يعلم ربي قداش نحب لكم الخير ونحبكم تعيشوا مرتاحين. عطيتكم التحدي وقلت لكم ارجعوا لي بعد شهر وقولوا لي شكون عمل تحدي وشكون ما عملش، شكون ارتاح مع روحه وشكون ما ارتاحش، شكون اللي حس تحسن وشكون ما حسش تحسن في حياته. ما رجعتوليش، تعبات هكا vraiment شوية بالكل. Pourtant عطيت الواتساب نتاعي وقلت لكم ارجعوا لي، الا شوية هكا اللي يتبعوا فيا اللي مشاو معنا للرحلة ولا عملوا coaching، بارك الله، لليوم الصباح يقولوا لي ويبعثوا لي ميساجات: وميرسي يا ماما دليله، ما عادش نخزروا للدنيا كما العادة ونحسوا في روحنا ما عادش ياثروا علينا الناس السلبيين في حياتنا، ولينا تعلمنا ان ما نعطيوش قيمة للتفاهات نتاع الحياه. هذوكم اللي قعدوا يرجعوا لي. مش جماعة فيسبوك انا عزيزاتي ولا تيك توك، نخدم عليكم زاده، ماكم انتم ما كلنا نحبوا الخير لرواحنا ونحبوا الخير لعائلاتنا ونحبوا الخير لاولادنا ونحبوا خير المجتمع نتاعنا. عليه ما رجعتوليش؟ عشان كلامي هكاك تو انا نعطي في طاقتي ونحب لكم الخير، ما ترجعوليش؟ عليه ما رجعتوليش؟ به ها وصلنا ل1000. I'm so happy happy. Share، partagez، امان امان، partagez partagez. محلاكم، نفرح برشا وتحسوا بيا كي نفرح، على خاطر نحس اللي انا رسالتي قاعدة توصل. نمشي للتحدي، التحدي اللي قلت لكم الاسبوع الاولاني اخدموا على zéro parole négative، كلمة سلبية لا. عس على روحك ملي تقوم لين ترقد، تختار تنتقي كلماتك، كلمة سلبية لا. والاسبوع الثاني قلت لكم رد بالك من الشكوى، لا للشكوى، ما عادش تتشك، ما عادش تتشكوا. ومن بعد باش نرجع لكم راهو علاش حبيت نزيد نذكركم بالشيء هذا. لا للشكوى، ما عادش تتشكاو. صعيبة هذه؟ تجي باش تتشكى احمد ربي، هذه صعيبة. Est-ce que vous pratiquez؟ Do you practice؟ Est-ce que vous pratiquez؟ قولوا لي بربي. D'ailleurs بربي نحبكم تجاوبوني وتتواصلوا معايا. Partagez le live، partagez le live. وتقوى كان هكا معايا يقولوا لك يا هل ترى قاعدين طبقوا ولا لقوها صعيبه، صعيبة انهم zéro parole. شكون منكم اني ما نجمتش تتحكم في روحها وباقي تقول تحكي مع روحها بالسلبي؟ وشكون منكم اللي باقي تتشكى، باقي تحب تتشكى: هاني مريضه، هاني ما عنديش فلوس، هاني عندي مشاكل مع راجلي، عندي مشاكل مع اولادي، مع زملائي؟ صعيبة هذه؟ ثالث جمعه، ثالث اسبوع قلت لكم تعلموا سامحوا رواحكم، سامح حتى سامح. حكيت لكم بالتدقيق علاش يلزمكم تسامحوا رواحكم. و d'ailleurs هذا ما اللي حكيت فيه انا وياكم الكل. كل ما نبعث لكم تحدي نقول لكم please please، معني نفسر لكم ونقول لكم قولوا لي طبقتوا ولا لا. ما رجعتوا ليش؟ نتغشش ولا ما نتغشش؟ قولوا لي في بقعتي انتوما شيح ريقي ونتعب ونعطي طاقتي ومن بعد ما vous ne pratiquez pas. شوفوا العباد اللي ماهيش المعلومة اللي باش تنفعك، مش المعلومة اللي باش تبدلك حياتك، ماهيش المعلومة تبدلك حياتك، التطبيق هو اللي بدلك حياتك. هاتوا نرجعوا للموضوع. خاطر قاعدين نحاول رحاب، خاطر قاعدين نحاول. اي. Mais صعيبة ديما، les idées négatives ديما ترجع. D'accord، صعيبه، باهي. السلبية ترجع. علاش هي الحياة سهله؟ الحياة ماهيش سهله، وانت موجودة انك تقبل الصعوبات وتقول انا باش نعمل تحدي مع روحي. يظهر لي فما مجهود. مجهود gentil، راهو باش تكون gentil مع روحك، خاطر تعرف النتيجة شنية، وباش نقول لكم عليها النتيجه. معناها باش تجي تحس على روحك، تعيش بالوعي. هذا هو. نرجع من بعد نقول لكم استراتيجية اللي باش نخدم بها. نرجع الاسبوع الرابع. قلت لكم نحبكم تعديو 95% من الوقت نتاعكم. قلت لكمش 100%، قلت لكم 95% من الوقت نتاعكم نحبكم يفرحكم تعديوه في طاقة ال love، المحبة. المحبة، وهو باش نرجع له النقطة هذه، باش نرجع لها. وقولوا لي صعيب؟ فما شكون ما جاوبت كان رحابك هاو. تفاعلوا معايا شويه، رانا معشين تو في عوضكم معشين في الصالون، انا معشين في التيك توك وفي الفيسبوك. واحدة قالت التحدي نتاع الجمعتين الاولانيين هذوكم الاكسجين نتاعي حسيتهم. حسيتهم الاكسجين. التحدي نتاع الاسبوعين الاولانيين نفعوك اكسجين، نفعوها معناها. ينفع يا بنتي، اسال مجرب وما تسالش طبيب. اسالني انا، اسالوني انا اللي كيفاش كنت عايشه وكيفاش الحمد لله يا ربي. بالحق راني كنت عايشه في ال souffrance، خاطرني حساسة برشا، كنت تعبه برشا، كنت الحي نحس روحي ما يفهمني حد. شبيهم الناس يتكلموا هكا؟ شبيهم ينقدوا؟ شبيهم ما همش gentils؟ نحب الناس الكل يتعاملوا كيما نحب انا. من بعد فهمت اللي انا يلزمني نتغير باش نجبد الناس المناسبه. هذا هو الموضوع نتاعنا. واللي تبع في ماما دليلة، خليني نزيد نعمل لكم test صغير. Test هذايا، قولوا لي شنية ال post اللي حطيته البارح. البارح هبطت post على شنو يحكي؟ اي تراه هاني باش نستناكم. على شنو يحكي؟ البارح هبطت post، قلت لكم من فضلكم عسوا على شنو. فما شكون جاوب؟ لا. يرجعوا يشوفوا ويرجعوا لك. شنو اللي باش تشوفوا ترجعوا لي؟ لا لا، هذيك تسمى fausse copie. لا. قداش عندي في التيك توك؟ 36. قد 36. Share. هذا يزيد يطلع التيك توك هكاك ياخذ شوية وقت. ياخذ شويه. Partagez le TikTok please، بكل حب partagez تيك توك باش نقعد ديما ننفعكم. جديدة راهي، لا مانيش جديدة في التيك توك، اما ال live جديد في التيك توك. فيسبوك فيسبوك فيسبوك، I love you. مستانسين طنجرة البرغل هاي. فما شكون جاوبت؟ هاني شفت، عنديش مراياتي وشفت، حكيت على طنجرة البرغل. هاو هذا توا موضوعنا باش نربطوه طنجرة البرغل بالتحدي. توا بديت في صلب الموضوع باش نربط كي السلسلة، comme une chaîne، كي السلسلة. شنو علاقة طنجرة البرغل بالتحدي؟ سلسلة مربوطين ببعضهم. به البارح جاوني برشا commentaires وشفت les commentaires في طنجرة البرغل، شفت اللي هما برشا قالوا لي يا ماما دليلة ماهيش سهلة. أنا عمري ولا قلت سهلة أنك باش تعس على طنجرة البرغل اللي تغلي في راسك. وفما اللي راجعوا لي قالوا لي هاني نحاول نسكت فيها طنجرة البرغل. واني باش نعطيكم معلومة من ذهب اللي يمكن قريتوها في الكتب، تبعتوا في نعرفش انتوما، انا راني نخدم سامحوني كان معناها بالكتب نفسر لكم الاشياء بالوثائق. هذا إيكارت تولي اللي كتب على le mental، على طنجرة البرغل، هو يسميها le mental، معناها الراس، الحديث l'auto، الحديث مع روحك. زاد يسميه le fou dans la tête، يسميه le mental. إيكارت تولي ها هو دايوغ تصويرته، هذا اللي كتب كيف شنو كتب هو؟ عندي كتاب وما لقيتوش تويكا. حسيلو انا عندي برشا الكتب نتاعو. كتب Nouvelle Terre، New Earth، كتب إيكارت تولي زاد كتب mettre en pratique le pouvoir du moment présent. حكى برشا على le moment présent، كيفاش تعيش اللحظة، تعيش اللحظة في مع ذاتك. وهذايا الكتاب هذايا نتاع ماما دليلة ونادرة زاد حكينا عليه، على العقل الواعي والعقل الباطني، اللي انت بعقلك الواعي تتحكم في. في العقل الباطني وفي حياتك، والكل قلنا مسلسل. وهذايا نتاع جو فيتال اللي يحكي على zéro limite، اللي هو خذا وحكى على تقنية l'Ho'oponopono مع جو فيتال، Ho'oponopono مع دكتور لا. علاش نحكي لكم على الكتب هذوما الكل؟ باش تفهموا. ريتوا هذوما قداش من صفحه، وذا حتى شيء، راهو هذايا حتى شيء، هذوما حتى شيء قدام الكتب اللي عندي في المكتبة نتاعي، واللي الحمد لله يا ربي كلهم قريتهم وتمعنتهم، وباش نعمل لكم ليهم ملخص في هالحصة نتاع اليوم، ملخص صغير. اللي حكيت انا على طنجره البرغل، قلت لكم مشكلتكم ومشكلة كل إنسان ومشكلتي أنا ومشكلة كل إنسان يمشي فوق الأرض اللي ماهوش واعي، اللي عنده ثرثرة مع روحه، يحكي مع روحه على قد ما هو فايق وهو يحكي مع روحه، ما يرتاح كان بضع السوائع، سويعات، quelques heures، some hours، يرتاح بضع السواء بضع ساعات. ساعة شنو؟ بضع ساعات. بضع الساعات، تخفوش عليا، الا كي ينام في الليل، كي يرقد في الليل. وقت اللي ترقد في الليل تولي ما عادش واعي اللي انت تحكي مع روحك. اما ملي تقوم، كنت راقد، ملي تقوم من النوم تلقى روحك الثرثره بدات، باش نعمل اليوم، وشنو باش، وين باش نمشي، وكيفاش باش نتعامل مع الزملاء متاعي، وعندي مشاكل فلوس ومشاكل فاتورات، وشنو باش نطيب اليوم، وحديث ذاتي ملي نقوموا لين نرقدوا. واحنا عمك ال mental طنجرة البرغل تغلي، راسك يغلي، عندنا فيروس، عندنا فيروسات فيروسات فيروسات. والبحوث ورات اللي 99% من الحديث الذاتي كطنجرة البرغل اللي تغلي في راسك، 99% من الجمل اللي انت تحكي فيهم مع روحك تلقى روحك répétitif، يتعاودوا هما بيدهم، السيناريو يتعاود هو بيده. مشكلتي مع اولادي هي بيدها، مع راجلي كيفاش باش نعمل، مع الفلوس كيفاش باش نعمل، مع صحتي عندي مشكلة لطف يا ربي صحيه، عندي فاتورات، عندي باش نمشي نخلص الماء، باش نخلص الضوء، باش نخلص ال vignette نتاع الكرهبه. المخ مسكين ما يرتاحش على قد ما فايق، ومخك ال mental ما يرتاحش. طنجرة البرغل تغلي بالفول والحمص والعدس والبرغل. هوني باش نعطيكم معلومة من ذهب، من فضلكم please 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 افهموا اللي طنجرة البرغل ملي تولدنا كبرنا وولينا واعيين وركبت فينا طنجرة البرغل، راهي حتى لوين باش نمشيو عند ربي ماهيش باش تسكت، باش تقعد باقي تحب تحكي معاك. C'est le côté ego نتاعنا، c'est le côté المزيف من ذاتنا، ال ego. ال ego كيفاش وعلاش وشنو وعلاش انا هكا وعلاش جارتي عندها فلوس اكثر وعلاش وعلاش، وتتساءل وتحب تحلل وتحب الايجو، وانا ونحب نوري روحي، والايجو يبدا يخدم يخدم، وطنجرة البرغل تغلي والايجو يغلي. الايجو هو ماهوش باش يسكت. اما اليوم مع بعضنا باش نتعلموا ان نفيقوا اللي فما، هوني معلومة من ذهب، اللي فما غليان في راسك، اللي فما مجنون في راسك، اللي هو الجانب المزيف منك، مش انت. وبرشا برشا ناس راهو مش باش يفهموني من الاول، لازمكم برشا عمق معناها باش تفهموا بشوية بشويه، ما يسالش حتى كانكم جدد معايا، بشوية بشوية توعيكم يعلى. الجانب المزيف منك هو اللي مرض فينا، هو اللي قلق فينا، هو اللي بعد علينا في الرزق، هو اللي يجيب لنا الاولاد اللي مش صالحين، هو اللي يجيب لنا المشاكل، هو يجيب لنا العرك في الكوبلوات نتاعنا، هو الجانب المزيف نتاعنا l'ego. تي انت تسالني تقول لي ماما دليله مالا انا هو الجانب اللي مش مزيف من ذاتي، انا هو الجانب المزيان. تو انت رديتو غول هذاك ال mental، طنجرة البرغل رديتها غول. نقول لك ما هي باش تستعمل، تتعلم تستعمله، اما تستعمله 2% لل côté pratique نتاع حياتك، للجانب. اللي انت باش تشري تذكرة طياره، باش تمشي تخلص فاتوره، تهز كرهبتك، هذاك تستعملوا تعمل برامج. اما ما تستعملوش autopilotage وتولي تحكي وماش في بالك اللي انت هذاك. انا l'ego متاعي، انا ما نحبش الدنيا هكا، انا نحب هكا، انا خير، انا ننقد، انا نوري روحي موجود، انا خير منك وانا نعرف خير منك. هذاك هو الجانب اللي تعب فينا واللي مرض فينا. نجاوبك توا بكل حب وبكل لطف. فينا two sides، فينا جانب واحد اللي هو ال mental وكل مهبول واللي في راسنا وطنجرة البرغل، وعندنا جانب ثاني من شخصيتنا، من ذاتنا، اي طلعوا شنو اللي هو مع بعضنا باش نتعلموا نركزوا عليه ونمشيوا له ونتركنوا غادي ونقعدوا فيه، نحاولوا نقعدوا فيه 95% من الوقت متاعنا، 95%. نحاولوا نمشيو لك التركينة نتاع شنية زعما راف القلوب. تركينة هي ذاتك الجميلة، الروح متاعك، الروح متاعك، ذاتك الجميلة، الروح هوني. أما نسمعوني مليح، surtout جدد اللي معايا، الروح متاعك هي من أنت، هي نفخة مقدسة من الله. أنت لست جسد، أنت لست mental ك، أنت ماكش طنجرة البرغل، أنت ماكش خشمك، ماكش لبستك، ماكش سيارتك، ماكش شهريتك. أنت أقوى من هذا، وأنت أجمل من هذا، وأنت عندك أبعاد أقوى من هذا. أنت اللي تسمع فيا توا، ربي قال لك في سورة السجدة: ونفخت فيك من روحي ونفخت فيه وسويته. يا عبدي، أنت نفخة مني أنا، donc أنت نفخة مقدسة من الله. أنت جمال، تسمع فيا، أنت جمال روح، أنت قلبك وروح ربي اللي فيك كلها معبية باش بال love، قلبك معبي بالتسامح، لذلك نقول لك تسامح، عملت لك تحدي. قلبك معبي بالكلام الجميل، نحبك، سامحني، نشكرك، نشكرك، نحبك، سامحني، نشكرك يا روحي. شفتوا علاش عملت لكم التحدي؟ شفت في وقتها علاش قلت لكم عملت لكم التحدي؟ شفت كيفاش ربطنا توا تسلسل سكت ال mental اللي تجي تقول لي ماهوش سهل اني نسكت طنجرة البرغل ماما دليلة. نقول لها اسمعني تو مليح، ما تنجمش تسكتوا ال mental، اما تنجم تلهيه. كي انك شديت وليد صغير وتقول لك الوليد الصغير تعطيه لعبه، تقول له اي العب بالبازل، هلا لا لهي روحك. ولا بنيه صغيره تعطيها تحطها في بيت تعطيها عروسه تقول لها لهي روحك، في عود تقعد تبكي لك وتتشاكي لك، تقول لها لهي روحك العب بالعروسه. انت ال mental باش تلهيه باش بالتقنية دكتور لين اوبونوبونو اللي هي هذه اللي قلت لكم zéro limite، اللي باش تمشي لك التركينه نظيفه، اللي هي باش تتعلم تسامح روحك وتستغفر، تلهي روحك بالاستغفار. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. هنا هذه العجيبة تعملي تقولي قداش؟ 1554 استغفار. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. تنجم تعوض استغفر الله، مرة تقول استغفر الله بالإحساس، ومرة تقول سامحني يا روحي، سامحني قديش عذبتك، قديش قلقتك يا روحي، سامحني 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 يا روحي. تطلب السماح من روحك. ثاني حاجة تشكر ربي، الحمد لله، thank you God, thank you God, thank you God, thank you God, thank you God. قولها بالروسي، بالشنوا، بالفرنساوي، merci Dieu، شكرا يا ربي، الحمد لله يا ربي. شكرا يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله، استغفر الله الحمد لله. تقول لك من اقوى الطاقات هي انك تحمد ربي وتطلب السماح من ربي، من روحك، خاطرك عذبتها وظلمتها وبكيتها روحك، عملت فيها، تطلب منها السماح tout simplement، تعقدش حياتك وتسامح روحك. وحاجة ثالثة، ثلاثة تقنيات، أنك تتعلم تحب روح الله اللي فيك. love، you send love to your pure soul. تبعث برشا حب، تبعث برشا حب، تبعث برشا حب لروح الله اللي المقدسة اللي فيك، اللي انت من اجلها تتنفس، من اجل روح الله اللي فيك موجوده، هذاك علاش انت موجود تتنفس. قول شكرا لحياتي، الحمد لله، نحبك يا روحي. باش نعطيكم astuce صغيرة اللي انا نخدم بها برشا وتعجبني، ميسالش نقولها لكم خاطر تعزوا عليا ونحب اللي نعمله انا ننفعكم به. باش نعطيكم l'astuce اللي انا كيفاش نستعمل الاستغفار والحمد والشكر والمحبه، ثلاثه، trois énergies. انا تو ماما دليله سكت طنجره البرغل ب les trois énergies هذيا. سكت طنجره البرغل، لهي روحك بثلاثة طاقات هذوما. عاود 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 عاود. باهي، باش نقول لكم سر. برشا ناس يطير علينا النوم في الفجر، على ذاك صلاة الفجر معناها يقول لك زاد فيها بركة عظيمة. يطير علينا النوم في الفجر ديما، أنا حتى قبل ما ذي 3 ودرجين يطير عليا النوم في الليل، في الصباح نفيق، كنت راقدة وليت واعية، وليت فايقة. في عوض وانا دخلت العالم الواعي، وان شاء الله العاقبة ليكم تدخلوا له en plein. في عوض نبدا نحكي مع طنجرة البرغل اليوم نهار شنو باش يصير فيه، ونبدا نحكي خاطر هو يحب يحكي، l'ego يحب يحكي معايا، موجود. انا كي نحكي معاه معناه هو الشيخ، هو موجود. donc نقول له نطفيه، نعمل روحي ما سمعتوش l'ego، ونحكي ونشد que ce soit هذه تبات بحذايا، استغفر الله، والا حتى على بعضه، كان ما لقيتهاش هكا في الظلام على بعضه، استغفر الله استغفر الله، سامحني يا روحي، استغفر الله استغفر الله استغفر الله، نظف طاقتي، استغفر الله من كل ذنب، استغفر الله، سامحني يا روحي كان بكيتك. نطلب السماح من روحي، هذا هو الاستغفار، انك تطلب السماح من الذنوب اللي عملتهم امك وابوك و les ancêtres نتاعك وجدود جدودنا، كلهم اثروا علينا وعطاونا طاقة برمجة غالطه. donc انا هما مشاو عند ربي، امي وجدودي مشاو عند ربي، ناخو انا المشعل ونبدا ننظف في الطاقة اللي سربوها لي، خاطر انا زاد 100% سربتها لاولادي، معناها ماني من غير وعي. نبدا ننظف في طاقتي، استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله، سامحني يا روحي سامحني يا روحي، سامحني سامحني سامحني. ومن بعد ندخل للشكر والحمد والشكر، الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا ربي، قمت اليوم نهار جديد، اليوم نهار عيد، هاني نتنفس، الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ومن بعد هذايا السر اللي انا نمشي به ويعجبني زادا، نموت على طاقة الحب، نمشي قد اكتبوها الجملة هذيا اللي هي ماما دليلة signature نتاعي، الحمد لله ربي عطاها لي وانا باش نعطيها لكم، استعملوها بربي وارجعوا لي بعد جمعة قولوا لي شنو التأثير نتاعها عليكم. تعرفوا طاقة المحبة قداش تشفي، قداش تحل البيبان، قداش تجيب الرزق، قداش المحبة تخليك تعيش في الطمأنينة، ما تعيشش في الخوف، تعيش في الطمأنينة الروحانية. نعاود الجملة ونكررها، اكتبوها: قداش نحبك يا روح، يا روحي المقدسة، يا روح ربي المقدسة اللي فيا. قداش نحبك يا روح ربي المقدسة اللي فيا، قداش نحبك يا روح ربي المقدسة اللي فيا. ونبدا نعاود ونبدا نعاود ونبدا نعبي روحي بطاقة المحبة، نعبي روحي بطاقة المحبة. قداش نحبك يا روحي، قداش نحبك يا روحي، قداش نحبك. اما ونعرف اش قاعدة نقول الروح ربي اللي فيا، نبدا نقول له يا ربي قداش نحبك، يا ربي قداش نحبك، يا ربي قداش نحبك، ونعبي روحي بطاقة المحبة. صدقوني والله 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 نقسم بالله، نحلف ونزيد نحلف اللي انساو المرض، المرض ما عادش يجيكم. سبيطارات تسكر لو كان تعبيوا رواحكم بطاقة الحب وطاقة الامتنان وطاقة الحمد والشكر والاستغفار، خاطر باش you are going to have a pure soul، باش تولي روحك نظيفة نظيفة نظيفة، مغسولة بالجافيل باللومو، بالجافيل باللومو، بالصابون الأخضر، بالجافيل باللومو، بالصابون الأخضر. استغفر الله والحمد لله. قداش نحبك يا روحي يا غالية. صدقوا أو لا تصدقوا، صدق او لا تصدق، انا مجربتها، مانيش صغيرة. ما عندكم تعرف تبدالي شوية برودة هكا، شوية برودة، نحس روحي ساعات نقول لك تقوى يظهر لي اليوم عندي شوية برودة. تعرف باش نبري tisane، ها tisane عود قرنفل ورند وش اسمه شنو حطيت فيها قرفه، d'accord. هاي tisane تي، ها tisane وبهالي نعمل فيه الحمد والشكر ونحبك يا روحي. نقول لها نبعث لكل خلية من خلايا متاعي، نبعث لهم طاقة الحب، طاقة حب. بربي اللي ما يصدقش ماما دليلة كيش تحكي هالمرأة هذيا، اش تحكي المرأة هذيا، تعرف اش تحكي؟ تحبوا تفهموها علميا، أنا مانيش scientifique، راني أنا روحانية. كان تحبوا نبعث لكم، كان تفهموا بالانجليز، دكتور جو ديسبنزا، جو ديسبنزا اللي هو دكتور امريكاني، نقرا له برشا زاده، وعندي الكتب نتاعو في المكتبة نتاعي، عندي مكتبه على مقبرها انا في داري. جو ديسبنزا يفسرها لكم علميا، اللي انا مانيش scientifique، ما نجمش نفسرها لكم كان بالروحانيات. دكتور جو ديسبنزا، كان تحبوا نبعث لكم d'ailleurs لليوم صباح فيديو يحكي فيها كيفاش you can heal yourself، تنجم تبري روحك، تعمل auto-guérison، تبري روحك من الفقر تبري روحك من الامراض، تبري روحك من العلاقات ال toxiques، تبري روحك من كل شيء، وقت اللي تعرف كيفاش تعاود برمجة روحك بالطاقة ال healing، بطاقة ايش يقول هو؟ تعرف شنو يقول؟ يقول الكلمة اللي هذاك علاش قلت لكم zéro parole négative. الكلمة تقول مثلا، ناخذ مثال باش تفهموني بكدا، تقول لطف عليك لطف عليك، تقول اليوم انا مريض انا مريض وعليا كيفاش باش يلزمني نمشي للطبيب، انا مريض انا مريض، لطف الله لا يمرضني، ما نحبش حتى نعاودها الكلمة هذه. تعاود وتقول شنو اللي يقول لك الدكتور جو ديسبنزا؟ الكلمة، كلمة اللهم عافينا المرض، باش تأثر لك على أحاسيسك وتولي تحس بالمرض. لطف عليك خلايا الجسد متاعك تتجند وتزيد تجيب لك أكثر مرض، خاطر الكلمة تؤثر على الأحاسيس، والأحاسيس هما اللي يجبدوا الحاجة اللي ما تحبوهاش ولا الحاجة اللي نحبوها. كي تقول كلمة، برشا ناس ما همش واعيين، نهار كامل يحكيوا حاشاكم ما فماش فلوس ما فماش فلوس ما فما، استغفر الله استغفر الله استغفر الله. شنو اللي يصير؟ تتشكى. ما علاش قلت لكم ما عادش تتشكاو؟ فهمتوا علاش توا نحكي لكم انا في الحكايات؟ قلت لكم اعملوا التحدي، رجعوا للتحدي واعملوها. ما zéro parole négative، كلمة سلبية لا. في عوض تقول ما فماش فلوس، قول ربي رزاق، ربي باش يرزقني كيما رزق فلان وفلان وفلان وعطاها اجمل سيارة. هو الله على كل شيء قدير. كان ما خلطتليش السيارة هذيك راهم مني انا، وما اتاك من حسنه فمن الله وما اتاك من سيئه فمن نفسك. انت عندك blocage مع الفلوس، قول ربي رزاق. انا مانيش مزروبه تمشيني الكرهبه، انا غيرش ننظف طاقتي، غيرش نبدل حديثي مع روحي. الحمد لله الفلوس هاي جاية تجري، هاي تجري الفلوس. خاطر هو كلامك، ياثر لك على المشاعر، تولي تحس حشاك تبعث vibration، تبعث ذبذبات نتاع فقر. الفقر اللطف يزورك، اللهم عافينا عليكم. المرض يزور خاطر كنتي تحكي عليه، مشاكلك مع اولادك ومع راجلك تحكي عليهم لجارتك، راجلي هي تعرضك المراة في الشارع وانت تبدا تقول لك شنو احوالك، تبدا تحكي لها على مشاكلك، الكون الكل يسمع فيك والذبذبات، ومخك يخمم عرك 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 مع سلفتك ومع حماتك ومع الكل زميل نتاعك، وانت تحكي تحكي وتحكي بالمشاعر، المشاعر نتاعك بعثوا سيد ذبذبات، وهو يزيد عارفك، يزيد يعمل عليك بالعاني ويزيد يقلقك ويزيد مشاكلك تكثر في الخدمة ولا مع زوجك ولا مع اولادك. صليوا على النبي صلى الله عليه وسلم، صليوا على النبي ومشيوا لك طاقة المحبة، ونقصوا الثرثرة، ونقصوا الحديث الفارغ، وقولوا كلام مزيان، ولا اسكتوا، ولا اسكتوا، سامحوني ما تغشوش مني، فمك سكتوا خيط خيط. كتشوف قداش شيخة أنا ودليلة، ما نحكيش برشا حتى مع راجلي، أنا ولادي تبارك الله معرسين تعرفوهم رياض ونادرة، ما همش عايشين بحذايا والله، حتى كي يجيو بحذايا ما نثرثروش برشا، كان ضحكنا هكا ما بعضنا، ما باش نجبدوا مشاكل نبداو نجبدوا في هذاك ونحكيو على الناس ولا نقطعوا الريش ولا jamais jamais تلافي، يعني نحبوا نضحكوا هكا نجبدوا هكا حاجة اللي تفرهدنا ونرتاحوا، والا هنا ساكتين نعملوا marche مع بعضنا ساكتين، ونحطوا حتى تلفزه فيها حيوانات ولا، وما نحطوش الاخبار زاد، ما نسمعوش الاخبار ولا التلفزة اللي تبداو نهار كامل شكشهم طالعه وما يتعاركوا، وانتم تتفرجوا فيهم وتجيبوا الاحاسيس نتاعهم وتجيبوا مشاكل معاهم. فيقوا، هذايا هو اش معناها نعيشوا بالوعي. انا نتيجة شنو نتفرج في التلفزة، انا نتيجة شنو نقرا الكتب نتاعي، انا نتيجة مع شكون نحكي، انا نتيجة اصدقاء اللي نقعد معاهم ونشرب معاهم قهوة، انا نتيجة حديثي مع روحي. مع شكون تقعدوا؟ مع شكون تحكيوا؟ تفرجوا في الاخبار في الليلة؟ وش مخروج شيخين عليكم كالميديا، تعرفوا شيخين عليكم يمشيو لك السلبي وبداو يحبوا يوريوكم السلبي، شيخين عليكم خاطر يحبوا يبيعوا البضاعة نتاعهم، هما قراو ال journalisme، يحب عليهم. فماش اخبار جميلة نحكيو فيها عليه، فماش حوايج صايرين مزيانين في تونس ولا في العالم، ابتكارات وعباد ناجحين ونجاحات، علاش ما نحكيوش عليهم؟ علاش ما نحكيوش حاشاكم، نحكيو كان على المصايب، علاه مغرومين هكاكا ونعسوا على بعضنا شكون غلط باش نجي نوريك اللي انت غلط. بربي هوني نحب نفتح قوس صغير، بديت نسخن شوية خاطر ساعات و d'ailleurs تفيقوا فما برشا عباد je les bloque bloque bloque، مش برشا heureusement، 2 3 في les messages يجيو يتدخلوا في حياتي الشخصية. شي يهمكم فيا شنو لابسه، فولاره، روبه، لابسه خمار، لابسه شو اسمه هو خمار وشنو الاخر، نقاب. رقدت وقمت لابسه نقاب، لابسه خمار، معريه شعري، صابغه شعري، خليه الشيب طلع. اش يهمكم فيا؟ اش يهمكم فيا؟ دخلت لكم في حياتكم الشخصية انا؟ ريتوني دخلت في مرة نهار من نهارات ندخل في حياتي الشخصية نتاع حد اللي تحب تتدخلي في حياتي الشخصية نعمل bloque bloque، والله لما نحرمك من ال contenu نتاعي، je suis pas méchante، اما انت تحب تنقد وتوري الايجو، انا موجودة نحب ننصح ماما دليله، طلبتك نصيحة انا قلت لك قولي شنو نلبس وشنو نعمل ونصبغ شعري ما نصبغش، نعريه نغطي حاجة، اش يهمك فيا؟ دخلت لك في حياتك انا؟ ايش يهمك في جد بابا؟ لابسه مش لابسه، اش يهمك فيا؟ اللي يحب يتدخل في حياتي حاشاكم نمحيه من حياتي بكل لطف ومحبه، اخرج من حياتي، ماك تحب تتكولف انت تعمل حاجة كلوفه، bloque bloque، ننزل على فلسه نخرجك من نحرمك من المحتوى، خاطر انا محتويات نتاعي نعرفهم فيهم معناها نبل، نوصل لكم في رسالة نبيلة ما اكثرش من رسالة المحبة والتسامح. ها انت في الحياة تحمي من صوتك اذا كانت لازم تعمل bloque. كيفاش قالت لي؟ اي نحرموا من صوتي ونحرموا من وجودي ونحرموا من النصائح نتاعي. واش لازم العقل؟ اش مدخلك فيا انت؟ اش مدخلك فيا؟ دخلت لك في حياتك؟ انا قلت لك البس هكا، البس مايو ولا البس نقاب ولا البس بيكيني؟ شمني فيك؟ انت حره انت. فما ربي، ربي يعرف وربي يموت عليا ونحب وانا نحب. لا جاوبها، تحب تعرف خاطر ديما تشعر بالحزن. اي. تحس شنو الحلقة ديما تحس بالاحساس هذا. شو اسمها؟ على تيك توك اسمها لولا. لولا، لولا على تيك توك. لولا. لولا، مرحبا بيك يا لولا على تيك توك. سؤالها شنو؟ قالت تحس في انا راني معناتها هي ديما تحس روحها حزينه. ديما تحس روحك حزينه. آه. به، تحس روحك لطفة حزينه، حاول انك تسمع روحك وتشوف شنو الحاجة اللي تفرحك. شنو هي الحاجة اللي تفرحك لولا؟ ما نعرفش انا، تنجم غنية تفرحك، تنجم صديقه sympathique تحكي نكت معاها وتضحك، تفرح. لولا، ماما دليلة راني نعمل le yoga du rire، تعرفوني انا اختصاصي سفيرة يوغا ضحك في العالم العربي. و d'ailleurs تو تفكرت حاجة، الحمد لله لولا سألت باش نقول لهم راني عندي حصص باش نعملهم ان شاء الله. اول حصة باش تعديو نهار مع ماما دليلة في ال lac باش نعملوا حصص درس في الحياة و yoga du rire. لولا اجا احضر في laughter yoga، يوغا الضحك. يوغا الضحك يخليك ترجع للقلب الطفل الصغير وتضحك، تضحك برشا والضحك يبري وينحي لك الحزن حاشاك. الله معك انت. معايا أنا، سامحني. باش تعديو نهار معك. اي، باش تعديو نهار كامل مع ماما دليلة باش نعملوا yoga du rire. اللي يحب ارشادات يكتب لنا وتنقول لكم كيفاش، شنو ما d'ailleurs عندي نهار مع ماما دليلة باش نعملوها ان شاء الله. شو اسمها المكان؟ هو اكوا اكوا لاونج. اكوا لاونج في ال Lac 1 نهار السبت 2 مارس بقدرة ربي. وعندنا زاد الرحلة فيها laughter yoga وفيها دروس في الحياة. الرحلة باش تباتوا ليلتين في الأوتيل المرادي حمام بورقيبة زاد. ها معلومات تعطيني. نعطيكم les dates. ال numéro. Numéro WhatsApp قداش ديما؟ اكتبوا غادي. اي، alors numéro اتصلوا بتقوى l'assistante نتاعي 24 24 618 618 990. قد 990. 990. يعني اذا كان journée يكتبوا journée. اي، كانكم تحبوا ارشادات على journée تكتبوا journée، نهار journée avec ماما دليله. كانكم تحبوا الرحلة قولوا نحبوا ارشادات على الرحله. وتفكروني مش نعملوا جو، مش نشيخوا، مش نعملوا défoulement ونشطحوا ونغنيوا وناخذوا درس في الحياة و méditation، حاسيلو défoulement معينه. انا عندي قربيعه مزيانه مع بعضنا باش نخرجوا كطاقه. نساء صافية، يسامحوني رجال، نساء صافيه. ابعث مرتك كان فما رجال معانا، ترجع لك مراة جديدة وطيب لك، تولي طيب لك مليح، طيب لك بالحب وتعطي لاولادها برشا حب وراجلها برشا حب، وتولي ما عادش تجنجن عليك خاطر هي مرتاحة مع روحها وتتصالح مع روحها. اما نفرحكم، تصالحوا مع رواحكم برشا، ابعثوا طاقة حب لرواحكم، عملوا تمرين المرايه. اصعب تمرين هو تمرين المرايه، اخزر روحك في عينيك. لكن النكتة الكحله نتاع عينك، ريت الوليد الصغير هذايا فما نكتة كحلة هذيك روحكم هي في النكتة الكحله، اطلب منها السماح. اعمل تمرين الاوبونوبونو، désolé، pardon، merci، je t'aime يا روحي. لكن النكتة الكحله قدام مرايتك وتفكروني، فكروني والله العظيم. وكان نبعث لكم les messages، تقوى بربي عمل لهم، ابعث لهم les messages. معناها برشا عباد قاعدين يحكيوا على تجربتهم كيفاش الحياة متاعهم تبدلت ونظرتهم للدنيا تبدلت. والله واحدة برك نرجس كانت تتفرج فيا، نرجوس كما حلاها تلميذة نجيبة، البارح برك بعثت لي message قالت لي يا ماما دليلة راني كنت في العمرة وكنشوف، بربي يبعث لهم ال message من بعد نتاع، قالت لي مشيت للعمرة وقالت لي لقيت نساء يقنقنوا وساعات يتشكاو مش عاجبهم حتى شيء. هما في العمرة. هما في العمرة، اي هما في العمرة. قالت لي ما لقيت روحي calme وفاهمة الدنيا وعايشة بالوعي، قالت لي لقيت روحي انا نرزن فيهم ونقول لهم مش كيكة ونحكي لهم على ماما دليله خاطر ما يعرفونيش. قلت لها ان شاء الله يا ربي الوعي يعم يا ربي. والله مش تمشي العمرة وتصلي وبلاش خشوع وبلاش وعي وما تبداش قلبك معبي بالتسامح وطاقة المحبة، وتقبل حتى كان جات حاجة وضع مش مزيان تقبلوا بالحب. وهذه الحياة راهي، هذيك هي الحياة راهو. الحياة تحب تعقدها تولي لك معقده، تحب تبسطها تولي لك حياة مزيانه. donc نبسطوا الحياه، ما نقفوش على كل الجزئيات، على كل détail نقفوا عليه. شبيهم هكا ونحبوا نعطيو راينا في هذا. تتعب روحك انت تحب تعطي رايك في كل شيء، عليه اش لازك؟ مالا انا نمشي في الشارع ونولي نقول اش بيه هذاك، اش بيه هذاك، هاني باش نتعب. ما نحبش نتعبها دليله والله. نبدا نسوق ويتعوجوا عليا حتى معناها في السوقان وكل، ما تعرفش نعمل، نخزر لهم، نعطي حب، ابتسامة وسلام وقليل من الكلام، ويوليو يبيعوا لي. حتى هو كنا باش نتعاركوا، نولي هو العبد هذاك يضحك وانا نولي نضحك بكل بساطه. معناها ماني بالحق اللي يعرفوني مليح ولادي نجموا يحكيوا لكم، انا مراة بسيطة راني، معناها نبسط حياتي، ما نحبش نعقدها. تعرف علاش ما نحبش نعقد الحياه؟ خاطر الحياة قصيره، غدوه ما تعرفش عليها العبد عايش ولا مش عايش. ما نحبش نعقد حياتي وعلاش وكيفاش ونتسائل. وش بعثوا لي ميساجات نهار كامل هما يتسائلوا علاش ماما دليله زعما كي نقول سامحني قبل ولا نقول نستغفر قبل؟ تبى تستغفر ولا الكل به؟ شنو هذه قبل وهذه قبل؟ يا اخي مع ربي فما طاقه، فما حب يخرج، فما حب يخرج، فما فرحه تخرج، فما تسامح يخرج، فما عينيك كلهم عبين بالمحبه، مش هذه قبل ولا هذه قبل. تيسينا عاد صليوا على النبي. بسط حياتك، عيش بوعي. تعرفش معناها تعيش بوعي؟ معناها فايقه اش قاعدة تعمل. طولت عليكم؟ طولت؟ يا روحي يا روحي يا روحي يا روحي، قداش نحبكم، قداش نحبكم. هاي خرجوا لي ابتسامة مزيانه، خليوا يخرجوا لي ضحكه مزيانه. يا لولا اضحك للدنيا تضحك لك، يا لولا يا روحي اضحك للدنيا تضحك لك. قداش نحبكم. كثروشي شوية في طلعوا 48. هاي به. يعطيكم الصحة. يعطيكم الف صحه. حسيلو نحبكم نحبكم نحبكم. هذيك من نجم كان نبعث لكم برشا حب، وخذوها هذه باش نجيب في الرحلات، باش نجيب عندي منهم، باش نجيب للي يحب ياخذ من عندي يلقاهم عن التقوى. استغفر الله. هذيا كنشوف قداش برشا اللي بعثوا لي قالوا لي يا ماما دليله قداش منعتنا بالحق من طنجره البرغل. استغفر الله استغفر الله، تونس كاملة بها. والله نفرح. استغفر الله استغفر الله، الحمد لله الحمد لله الحمد لله، استغفر الله. نحبك يا روحي نحبك يا روحي. انا تو بعد شوية نعمل marche، كل ما نعمل marche اسمها الاستغفار، نعمل marche اسمها الحب. نحبك يا روحي قداش نحبك يا روحي، نعمل marche فيها كلها الحمد والشكر. هاني سهلتها لكم ثلاثة. Work on just three concept، trois concepts، ثلاثة محاور، ثلاثة كلمات. اطلب السماح من روحك، سامحني يا روحي، اللي هو استغفار، c'est la même chose. راه تطلب معناها تمحي الذنوب نتاعك الكل بالوعي، تستغفر، استغفر الله والحمد لله ونحبك يا روحي يا غالية. تحبهاش انت روحك؟ ماشية قايمة تحب في جارتك، تحب لها الخير وما تحبش الخير لروحك. تنجمش تعطي حب لجارتك ما تعرفش تحب روحك. فاقد الشيء لا يعطيه. انت الساس، حب روح ربي اللي فيك، كون معبي بطاقة المحبة. عنق روحك، احضن روحك، احضن روحك. كل يوم على الصباح انا في فرشي مازلت نعطي حب لروحي، قداش نحبك يا روحي، ونعطي caresse، نحضن روحي، نعطي طاقة حب، نعطي bisou روحي. اي يضحكوا انتم برشا تو يقوموا يضحكوا، اش قاعدة تعمل ماما دليله؟ نعرف اش قاعدة نعمل، راني واعية نبعث في الحب. خاطر باش نجم نحبكم انتم يلزمني نحب دليله. نجمش نحبكم انا انتم ما نعرفكمش، اما نبعث لكم انتم، نعرفكم بالطاقة، نعرفكم اللي انتم تستاهلوا الخير، نحسكم اللي انتم حاشتكم بالكلام هذايا. حب روحك، احضن روحك، اعطي bisou روحك. واللي تضحك عليا نقولها مسكينه تخسر كان انت، تنجم تضحك من هوني للصباح، راك انت اللي تخسر. فاقد الشيء لا يعطيه. تنجمش تحب اولادك بالصحيح، تنجمش تحب زوجك بالصحيح، تنجمش تحب العالم بالصحيح، تنجمش تحب الحياة بالصحيح، تنجمش تحب زوجك بالصحيح، تنجمش تحب الشغل نتاعك بالصحيح، الا كان ما تعرفش تحب روح ربي اللي فيك. ربي قال لك انت الله محبة، انت فيك روح اسمها محبه، حبها. انت ساس، انت ساس، انت ساس. واضح؟ سكت طنجرة البرغل بهال 3 دقائق. ما تنجمش سكتها، ملهيها. قلت لكم كأنك عروسة عندك تلعب بالعروسة، تلهي طنجرة البرغل. جاوبتكم ولا لا؟ اللي سألتوني قلتوا لي ما نجمش سكتها. ما تنجمش سكتها خاطر ديما تغلي هي، اما انت لهيها بالجمال، لهيها بالطبيعة. فما ريح، شو الشجرة قديش تتحرك، ريح ريح، اخزر، سبحان الله، فما ريح، فما سماء، فما سحاب، سبحان الله، فما سحاب، محلاه السحاب، سبحان الله، فما غروب الشمس، شمس الأصيل، محلاه اللون، سبحان الله، فما قطوسة مزيانة في الشارع، سبحان الله، شو ربي شخلق. في عوض تتلهى بزيد وبعمر ولاهية بحياة الناس وش لابسين، تلهي قول الحمد لله عويناتي تشوف، الحمد لله نرى في السحاب، الحمد لله شو ربي شنو خلق، نعشق خلق ربي شنو معنى فما حوايج تتلهي بيهم وهيش ببساطة. هي قالت لك نبوسك من جبينك. يا روحي، شكوني؟ عجبها برشا الكلام تاعها. يا روحي. آية. آية. I love you آية، I love all of you. نحبكم، ان شاء الله ما طولتش عليكم. فما سؤال تقوى؟ ما كانش نسكروا ال live. نفعتكم ولا لا؟ راهو تسمو درش درشه، راهم les lives نتاع ماما دليله، مانيش هوني باش ننبر عليكم ونقول لكم هيا A B C D، 2 و2 يجيو 4. لا، 2 و2 ما يجيوش 4، يجيو هبلة مزيانة، يجيو روح مزيانة، يجيو تسامح. 2 و2 يجيو فرحة. 2 و2 يجيو حب. حبوا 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 واحمدوا ربي على حياتكم، ما عادش تنقموا على الحياة. حب حياتك مهما كانت. لا لا، قالت لك تفرهدت بعد ما سمعتك. شكوني؟ لولا. لالا، يا روحي يا روحي يا لولا يا لولا، محلاك. partagez les lives، partagez les lives باش تشجعوني نعمل live، partagez. عشق قالت لك يجي سوسة. نقول لكم حاجة حق، البارح طلب ما كان تبعوا فيا ونشيك باش نجيكم لصفاقس. تعرف بعثوا لي من صفاقس سبيطار، والله ما نعرف شنو اسمه، بعثوا لك ال message، يحبوا يكرموني في سبيطار، un hôpital في صفاقس، بسبيطار في صفاقس. قالوا لي ماما دليله اجا المرضى نتاعنا نحبوا، مدير السبيطار يحب يكرمني. نبعث لك برشا حب سيدي مدير المستشفى في صفاقس، نبعث لك برشا حب انت واللي تخدموا الكل غادي، وان شاء الله يا ربي يا ربي يشفي كل مريض، يا ربي يشفي كل مريض، امين. والله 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 اليوم الصباح وكل يوم كي نقوم مع الصباح كان نشوف شنو نبعث لكم حب، راني نبعث الحب ليانا، نقول قداش نحبك يا روح ربي، بعد نقول لكم انتوما يا ربي قداش نحبهم، يا ربي قداش نحبكم، نحبكم نحبكم على وجه ربي، نحبكم لوجه الله، خاطر فيكم روح ربي، روح ربي هذه في بالكم. ناماستي معناها انت وانا روح الله هي اللي تلمنا، هذه تعرفوها، ما يسالش فما تلامذتي القدم يعرفوني. ناماستي معناها ديما نسلم عليكم هكا بكل احترام. ناماستي، روحي انا وروحك انت ملك الله، روح واحده، ملك الله، روح واحده. تقوى، حط لهم ال numéro نتاعك. باش نحط لهم. تفضل. بصراحة باللي كملها، خاطر كيفاش ما عادش تقارن روحها بالآخرين. تعرف علاش تقارن روحك انت بالاخرين؟ خاطرك انت ما تعملش في تمرين المرايه. كان انت تعمل تمرين المراية ما تولي عندك ياسر ثقة في روحك. وين المرايه؟ هاي، خذوا المرايه، مرايتي مرايتي، شري واحده، ما شري مرايه. انا في كل بيت عندي مرايه. اخزر، شو اسمها؟ فرح. فرح، اخزر للنكته الكحله اللي في عينك، اليمين ولا اليسار. كل يوم توا كي تكمل ال live امشي اعمل التمرين وارجع لي. تنجم تزيد تشوفوا في chaîne YouTube بعد ما. ايه، تلقاها في ال chaîne YouTube حطتها. تغزر النكتة الكحله نتاع عينك وتغزر لروحك وتقول لروحك I really really love you، قداش نحبك. سمي اسمك فرحة، يا فرح قداش نحبك يا روحي، يا روح ربي اللي فيا قداش نحبك، سامحني يا روحي نحبك، الحمد لله. اعمل ثلاثة كلمات، قداش نحبك يا روحي، سامحني يا روحي، قداش نحبك يا روحي، سامحني، والحمد لله اللي دخلت في كوكب ماما دليلة للسعادة. احمد ربي اللي انت دخلت العالم الوعي. احنا تلامذتي الكلهم مسمين، اللي تبعوا فينا مسمين رواحهم احنا تلامذت كوكب ماما دليلة للسعادة. يسعد ايامكم، يفرح ايامكم، من قلبي لقلبكم نبعث لكم برشا محبة، وكونوا معانا ان شاء الله. اجاو برشا، خذوا الارشادات من عند تقوى باش نعملوا لهم فما فطور فما فطور في ال lac، فما فطور بنين، وفما نهار مع ماما دليلة، وتنجموا تسألوني أي سؤال، وفما تجيو مع 10، بين 10 و10:30 تتلموا، نعملوا درس في الحياة في الصباح، ومن بعد نعملوا lunch، نعملوا فطور على ال lac، نشوفوا البقعة مزيانة باش تبداو مقابلينك ال lac وجبل بوقرنين والجو. البقعة اسمها، اكتبها لهم، Aqua Lounge. اللي intéressé. اللي intéressé ابعث لنا بالواتساب، وكا حطيت لكم تقوى الواتساب نتاعها. اسالوا تقوى، قولوا نحب ارشادات على journée avec ماما دليله، يوم مع ماما دليله. عندكم هذايا ان شاء الله 2 مارس، والعشيه حقا نعملوا yoga du rire، وباش نحط لكم تشطحوا وتغنيوا ونسى صافي باش نسيبوا هبلتنا و défoulement. وعندنا زاده وقتاش عندنا حاجة للنساء زاده، عندنا الرحلة اللي تحب زاده تجي تخلي عائلات، خليوا عائلاتكم، خليوا رجالكم، خليوا صغاركم، وقولوا هالنهارين هذوما باش نمشيو نعملوا فيه stage مع ماما دليله، باش ناخذوا دروس في الحياه، yoga du rire، des randonnées في الطبيعه، بني متير وحمام بورقيبه، ما ادراك ما بني متير. باش نهزكم البقعه، صدقوني خير حتى من سويسرا ومن كندا. لكم باش تاخذوا لا طيارة لا شيء، باش نمشيو مع بعضنا، نمشيو نهار الجمعة الصباح، نروحوا نهار لحد العشيه. و d'ailleurs برشا déjà قيدوا، اللي جاوا معانا الكل تبارك الله الكلهم راجعين. هذايا نهار 26. ال moitié presque. تبارك الله 50% تعبات الرحله. نهار 26. 27. نمشيو نهار 26 نهار جمعة، نروحوا نهار 28 افريل، بعد رمضان وبعد العيد. خليكم ترمضوا ان شاء الله، رمضانكم مبروك ان شاء الله. يجي يظهر رمضان نهار 10 مارس، وافريل تقريبا مع 10 افريل يجي عيد الفطر زاد، ان شاء الله مبروك عليكم من قبل بالمسبق. وبعد اخر افريل في الربيع كيكا حتى نهار يطوال باش نمشيو مع بعضنا نعملوا الرحلة هذه نهار 26 28 افريل بحول الله. ان شاء الله ترمضنوا بخير وتفرحوا بخير وتسعدوا رواحكم، ويجيكم الرزق ويجيكم مفتاح السعادة وتجيكم صحة الأبدان. فرحوا رواحكم وتلهوا برواحكم وحبوا رواحكم. ربي يسعدكم وربي يعطيكم ما تتمناو. نحب نقول لكم I love you. ان شاء الله ما طولتش عليكم، وان شاء الله نتقابلوا في live اخر. استحضنوا كيفاش، احضنوا رواحكم وحبوا روح ربي اللي فيكم، واعطيو bisou لرواحكم، و bye bye، الى اللقاء، ونتقابلوا ان شاء الله في الخير. bisous و bye bye.